شاب عمره 20 سنة قدر يمتلك أكثر من 114 ألف متر مربع من أراضي سويسرا وبالمجان. مش بس كده، ده أعلن نفسه إمبراطور ولبس التاج والسيف ودخل الانتخابات الرسمية باسم الملك. والسر كله ما كانش ثروة ولا ورث، السر كان في سطر واحد منسي في القانون السويسري. تابع معايا الفيديو ده عشان تعرف القصة الكاملة ليوناس لاوينر، الشاب السويسري المغربي اللي دوخ الحكومة وهزم النظام بقوانينه الخاصة وبقى معروف إعلامياً بلقب ملك سويسرا. عن حياة يوناس لاوينر، نشأته وعائلته ودراسته، وكيف أسس مملكته الرمزية. أولاً، العائلة والولادة والنواة الأولى. الوالدان والنسب: الأب توماس لاوينر، وهو مواطن سويسري يعود نسب عائلته تاريخياً إلى القرن الرابع عشر في منطقة لايك بكانتون فالي. الأم حبيبة الرغيب، وهي سيدة مغربية مسلمة تنحدر أصلاً من مدينة خريبكة في المغرب. الولادة والنشأة: ولد يوناس في 15 من سبتمبر 1994 في بلدة أونترسين، ونشأ وترعرع في منطقة إنترلاكن السياحية الشهيرة التابعة لكانتون بيرن في سويسرا. لذلك فهو يجمع في هويته وثقافته بين الجذور السويسرية والمغربية. ثانياً، التعليم والمسار المهني: أين درس وماذا عمل؟ التعليم الأساسي والمهني: درس يوناس في المدارس المحلية بكانتون بيرن، ثم تخصص في مجال الأتمتة والهندسة التقنية Automation Technician، وهو تخصص دقيق يجمع بين البرمجة والميكانيكا وإدارة الأنظمة الذكية. التعليم العالي والتطوير: واصل دراسته في تكنولوجيا المعلومات وتطوير الأعمال، وحصل لاحقاً على رخصة طيران مدني، طيار خاص. الخدمة العسكرية: خدم في الجيش السويسري كجندي نظامي لفترة ممتدة بين عامي 2014 و2018. الحياة المهنية: قبل أن يتفرغ لإدارة أراضيه ومشاريعه السياسية، عمل كمدير تقني ومشرف على أنظمة الأتمتة لصالح شركة أدوية أمريكية عملاقة لها فروع في سويسرا. ثالثاً، كيف بدأت الفكرة وتأسست المملكة؟ شرارة البدء: هدية 20 في عيد ميلاده 20 عام 2014 أهداه والده قطعة أرض صغيرة جدا في بلدة موطن أجداد والده. هذه القطعة كانت بداية الفضول، حيث بدأ يوناس يتساءل عن كيفية تسجيل الأراضي في سويسرا، وهل هناك أراضٍ منسية؟ اكتشاف الثغرة القانونية: بحكم دراسته وقدرته على البحث المنهجي، غاص في القانون المدني السويسري، تحديداً المادة 658. اكتشف أن هناك أراضٍ ومساحات غابات وطرقات فرعية في السجلات القديمة للكانتونات لا يوجد لها مالك رسمي مسجل، بسبب غياب الورثة أو إهمال البلدية لتوثيقها منذ القرن التاسع عشر. القانون كان ينص على أن أول من يطالب بهذه الأرض المهملة ويثبت عدم وجود مالك لها يحق له تسجيلها باسمه مقابل رسوم إدارية بسيطة. حملات الاستحواذ: بدأ يوناس بتقديم الطلبات الرسمية للبلديات والمحاكم العقارية. نجح في الاستحواذ على 149 قطعة أرض بمساحة إجمالية تتجاوز 114 ألف متر مربع، موزعة على 9 كانتونات، منها شوارع تمر وسط بلدات وغابات وممرات جبلية. رابعاً، إعلان الملكية والتتويج الرمزي. حفل التتويج التاريخي 2019 ليضفي طابعاً درامياً وإعلامياً على نجاحه القانوني، قام في سبتمبر 2019 باستئجار كنيسة نيدك كيرخي التاريخية في العاصمة السويسرية بيرن. المراسم: أقام حفلاً ضخماً ارتدى فيه زياً ملكياً أحمر اللون، ووضع تاجاً ذهبياً مرصعاً، وحمل سيفاً، وأعلن نفسه الإمبراطور يوناس الأول. حضر الحفل عائلته، والداه وأصدقاؤه، واستأجر ممثلين بملابس قروسطية لحراسته، وعزفوا له الموسيقى الملكية. المؤسسات الإمبراطورية: أسس موقعاً إلكترونياً رسمياً، وأنشأ ما يسميه البنك الإمبراطوري لإدارة أمواله وأراضيه، وبدأ بفرض رسوم صيانة وتأجير على الشركات والبلديات التي تستخدم أراضيه أو طرقاته المستحوذ عليها قانونياً. خامساً، الوضع الحالي والتحول السياسي: سد الثغرة القانونية. بعد الجدل الكبير الذي أحدثه، تحركت السلطات السويسرية وقام المحامون بتعديل القوانين العقارية لمنع أي شخص آخر من تكرار ما فعله يوناس، وأعطوا الأولوية تلقائياً للبلديات للاستحواذ على الأراضي المنسية. دخول البرلمان السياسة: لم يتوقف طموحه عند العقارات، ففي نهاية عام 2024 وبداية 2025
ترشح يوناس رسمياً لانتخابات مجلس مدينة بورغدورف باسم كونيغ يوناس لاوفينر، الملك يوناس لاوينر، كمستقل، ونجح في الفوز بمقعد سياسي، وهو يمارس الآن عمله كسياسي محلي منتخب في سويسرا إلى جانب إدارته لأملاكه. تفاصيل ذكية عن كيفية جني الأموال من الأراضي. البزنس الملكي. يوناس لم يكتف بامتلاك الأراضي كلقب، بل حولها إلى مصدر دخل ذكي ومستفز أحياناً للبلديات. قصة الشوارع والمواقف. من بين الأراضي التي استولى عليها كانت هناك شوارع إسفلتية فرعية ومواقف سيارات عامة تستخدمها البلديات والجمهور لسنوات طويلة دون أن تنتبه البلدية أنها غير مسجلة في السجل العقاري. بعد تملكها بدأ يوناس يطالب البلديات بدفع إيجار أو رسوم صيانة لأنهم يمرون فوق أرضه الخاصة، مما وضع السلطات في مأزق قانوني حقيقي. الاستثمار البيئي. قام بتأجير أراضي الغابات التي استحوذ عليها لشركات الخشب المحلية للاستفادة من أشجارها، وصار يفرض رسماً مالياً على أي شركة اتصالات تريد وضع برج تقوية أو كابلات تمر عبر ممتلكاته. 2. كيف يتعامل الشعب والإعلام السويسري معه؟ اللقب الرسمي في المعاملات. الغريب والمثير في سويسرا أن السلطات ورغم انزعاجها تحترم القانون جداً. عندما أسس يوناس حزبه السياسي الصغير ودخل الانتخابات، سمحت له السلطات رسمياً بكتابة كلمة كونيغ، ملك، قبل اسمه في بطاقات الاقتراع الرسمية، لأن القانون السويسري يسمح للشخص بإضافة اسم الشهرة أو اللقب الفني إذا كان معروفاً به إعلامياً. النظرة الشعبية. الإعلام السويسري مثل صحيفة بليك الشهيرة يصفه دائماً بالعبقري المزعج أو روبن هود العقارات، فالشعب لا يراه مجرماً بل يراه شاباً ذكياً استغل كسل البيروقراطية الحكومية وهزم النظام بقوانينه الخاصة. 3. الجانب المغربي في شخصية يوناس. الارتباط بالجذور. يوناس فخور جداً بأصوله المغربية من جهة، والدته حبيبة، وفي المقابلات التي أجريت معه أشار إلى أن مزيج المنهجية والدقة السويسرية مع الذكاء الاجتماعي والقدرة على المناورة والمغامرة التي يراها في جيناته المغربية هي الخلطة التي جعلته يفكر خارج الصندوق ويتجرأ على القيام بهذه الخطوة التي لم يسبقه إليها أحد في تاريخ سويسرا الحديث. 4. الفلسفة وراء المملكة الرمزية. البنك الإمبراطوري. أنشأ ما يسمى The Imperial Bank، وإمبراطورية أطلق عليها اسم لوفينر إمبيريوم. هو لا يطالب بالانفصال عن سويسرا ولا يملك جيشاً، بل يقول إن مملكته هي مملكة فكرية وقانونية واقتصادية تهدف لإثبات أن الفرد يمكنه مواجهة البيروقراطية إذا فهم القانون جيداً. دفع الضرائب. من الطرائف القانونية أنه يدفع ضرائب ممتلكاته بانتظام كأي مواطن سويسري، ويرسل التقارير المالية للبلديات، مما يجعل موقفه القانوني محصناً تماماً بنسبة 100% ضد أي اتهام بالنصب أو الاحتيال. 5. قصة صعوده السياسي الحالي. مقعد البرلمان المحلي. فوزه بمقعد في مجلس مدينة بورغدورف لم يكن مجرد صدفة، فقد أدار حملة انتخابية فريدة تعتمد على السخرية السياسية الذكية ساتاير، مستغلاً تاجه ولقبه الملكي لجذب فئة الشباب الذين سئموا من السياسيين التقليديين. والآن يستغل منصبه السياسي لمراقبة مصاريف البلديات والدفاع عن الشفافية العقارية، متحولاً من خصم للقانون إلى صانع ومشارك فيه. في النهاية، يوناس لاوينر أثبت للعالم إن القوة مش دايماً في الفلوس، أحياناً القوة الحقيقية بتكون في المعرفة وفهم الثغرات. هو بدأ من قطعة أرض صغيرة هداها له والده، والنهاردة هو مستثمر عقاري وسياسي منتخب في البرلمان المحلي ومسجل في كشوف الدولة الرسمية باسم الملك يوناس. شاركوني رأيكم في التعليقات. هل بتشوفوا يوناس عبقري قدر يستغل القانون لصالحه بذكاء، ولا مجرد محظوظ لقى ثغرة والبلدية كانت كسلانة؟ لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك واشتركوا في القناة عشان يوصلكم كل جديد، وأشوفكم في القصة الجاية.